السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بألف خير ومرحبا بكم مرة أخرى في القناة ديالي والقناة ديالكم دليشس كيتشن، المطبخ اللذيذ. اليوم إن شاء الله غنحضر معكم تورته بالحامض وبيان طاغتو سيترون. كتجي البنات لذيذة بزاف وسهلة التحضير، أكيد إلا جربتوها غادي تعجبكم. دوزوا معايا المقادير وطريقة التحضير. هنايا بالنسبه للمقادير ديال لاباط صابلي غادي نحتاجو 190 غرام ديال الدقيق تكون نوعيه ممتازه، كيس ديال سكر فاني، 50 غرام ديال سكر سنيده، بيضه واحده، 115 غرام ديال الزبده، وربع ملعقه صغيره ديال الملحه. هنا غادي ناخذ واحد الاناء زجاجي وغادي نوضعوا جميع المكونات الجافه بما فيهم الدقيق وسكر فاني والملحه وسكر سنيده. غادي نخلطوا هاد المكونات جيدا، ومن بعد غادي نضيفوا الزبده ضروري البنات تكون بحراره المطبخ. غادي نخدموا هاد الزبده مزيان مع هاد العناصر حتى كي يولي لينا العجينه ديالنا بحال لو سابل، يعني كتولي صابلي. صافي هنايا من بعد ما تجانسوا ليا المكونات غادي نضيف هذيك البيضه كامله وغادي نخلط مرة أخرى العجينة ديالي بالأصابع. غادي نجمعها كما كتشوفوا معايا، خصها تجي خفيفة، تجي هوموجين. هانتوما كيفاش كيجي الشكل ديالها، كتجي خفيفة بزاف بحال اون بات صابلي ديال لي صابلي اللي كنستعملوا. هنا انا استعملت المول ديال لاطاغت، هذا اللي تتحل من التحت باش كتجينا سهله اننا نحيدوا الطورطه ديالنا منين طيب. هنا ما غادي ندهنوا ما والو لان نديرو مول ما تيلصقش. هنا غادي نوضع العجينه ديالي في هاد الموله طاغت وغادي نقرص العجينه ديالي باليدين، يعني غنسرحها غير بيدي. تقدروا الا بغيتوا تسرحوها في اونتر دو بابي سولفيريزي، يعني ما بين جوج اوراق بابي كويسون، يعني وخصها تكون لتحت رقيقه ما تخليوهاش غليظه باش كتجي كروستيونت. صافي كنقاد العجينه ديالي في المول وكنحيد هذوك الجوانب اللي زايده. غادي نتقبها بالفرشيطه في الوسط ومن الجوانب، ومن بعد غادي ندير لها الورق ديال بابي كويسون كما كتشوفوا معايا، وغادي نوضع فوق هذاك البابي كويسون اللوبيا سك باش كتقل لينا العجينه ما تنفخش عندي العجينه، يعني تبقى كما حطيتها تبقى. وغادي ندخلها الفران درجه حراره 180 لمده ديال 25 دقيقه ونتلاقاو ان شاء الله. بالنسبه للمقادير ديال الكريمه ديال الحامض، هنا غنحتاجوا 20 سنتيلتر ديال العصير ديال الحامض، 3 ديال البيضات كاملين و3 ديال صفار البيض، و150 غرام ديال سكر سنيده و100 غرام ديال الزبده. هنا غادي نوضع الحامض ديالي كيسخن، ومن بعد في اناء زجاجي غادي نوضع البيض ديالي 3 ديال البيضات كاملين مع 3 ديال صفار البيض ومع سكر سنيده، وغادي نضرب هاد المكونات جيدا حتى كيتجانسوا. ومن بعد غادي نضيف الحامض، عصير الحامض من بعد ما دفيتو على نار هادئه غادي نضيف وغادي نخلط جيدا هاد المكونات. ومن بعد غادي نفرغ هاد الخليط مره اخرى في الكاسرونه ونوضعو مره اخرى على نار اللي كتكون هادئه حتى كيعقد عندي الخليط. ضروري هاد العمليه هذه كما كتشوفوا معايا مع عمليه التحريك باش ما كيلصقش عندنا هذاك الشيء في القاع ديال الكاسرونه. صافي كنبقى نخلط هاد المكونات كاملين. شوفوا معايا الكريمه ديال الحامض بدات كتعقد عندي، هانتوما الطريقه كما شفتوا سهله وواضحه. غادي نحيدها من العافيه وغادي نضيف في الاخير هذيك 100 غرام ديال الزبده، غادي نضيفها لهاد الكريمه هذه وغادي نخلط هاد المكونات حتى كتذوب الزبده مزيان وكتجانس مع الكريمه ديال الحامض. ومن بعد غادي ناخذ واحد الاناء اللي هو زجاجي وغادي نفرغ هاد الكريمه ديال الحامض، ومن بعد غادي نفيلميها بالفيلم اليمونتير، نفيلميها اون كونتاكت، يعني كنلصق هذاك الفيلم اليمونتير مع الحامض ونخليها حتى كتبرد تماما. خليكم معايا.
صافي البنات، هنايا من بعد ما دازت 25 دقيقه هنا كنخرج الطورطه ديالي من الحامض. هانتوما كما كتشوفوا معايا هذا هو الشكل ديالها. كتجي اللون ديالها ذهبي، يعني ما تحمروهاش بزاف، خصها يجي اللون ديالها ذهبي، والوسط راه كيبقى هكاك بيض، ولكن راه طايب. هانتوما كما كتشوفوا. علاش قلت لكم استعملوا هذاك المول اللي كيتحل من التحت، كيسهل عليكم انكم تخرجوا الطورطه ديالكم من المول فاسيلمون. صافي انا كنحيدها ونوضعها في الطبق اللي غادي نقدم فيه. هانتوما البنات كتجي دوغي، كتجي زوينه بزاف. خليكم معايا مع تتمه الوصفه. صافي البنات، هنايا من بعد ما بردات عندي الكريمه ديال الحامض، هانتوما شوفوا كيفاش كتجي زوينه بزاف البنات. وعلى فكره انا ذقتها لذيذه بزاف. من اللي كيبغي الحامض راه غادي اكيد غادي تعجبو هاد الوصفه هذه. وطارطو سيترون راه كتحضروها بالنسبه ديروها في الكوتي ولا ديروها كوم ديسير، كتجي زوينه بزاف. غادي ناخذ هذيك الكريمه ديال الحامض وغادي نوضعها في الوسط ديال لا طارت اللي وجدت. غادي نوضع الكميه كامله في الوسط، وغادي نجي دابا وغادي نقاد الوجه ديال هاد لا طارت وسيترون. غادي نقاد الوجه ديالها بالمعلقه ولا بالسباتولا كما بغيتو، اللي غادي تجيكم سهله ديروها. هانتوما كتعمروا هذوك الجوانب جيدا باش كيجي الوجه ديالها كله مقاد. انا هنايا خديت السباتولا باش نقادها جيدا. كما كتشوفوا طريقه سهله وواضحه، ويمكن لكم ديروا دي ميني تارتوليت اوسي الا بغيتو. صافي هنايا كنقاد الوجه ديال هاد لا طارت سيترون بلا سباتول. وبالنسبه للتزيين البنات، طريقه راها سهله جدا. هنا غناخذ فقط واحد القطعه ديال الحامض اللي قطعتها من الجنب باش نصاوبها بحال هاد الطريقه هذه، وغادي نزين الجوانب ديال هاد لا طارطو سيترون بالسكر كلاصي كما كتشوفوا معايا. يعني تزيين عادي سامبل، يعني ما ياخذ لكمش الوقت، لان ديجا لا طارطو سيترون هي بوحدها راها ديكور. من الاحسن تبقى هكا عاديه، تزيين كيبقى اختياري، هكا عادي احسن. هذا هو الشكل النهائي ديال لا طارطو سيترون اللي حضرت معكم اليوم البنات، وبيان تورته بالحامض. وصفه سهله جدا وفي المتناول، تحضر للغوتي ولا كومان ديسير كما بغيتو. نتمنى البنات انكم تجربوا هذه الوصفه هذه ليكم ولوليداتكم وحتى للضيوف ديالكم، علاش لا. ما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم والتعاليق ديالكم الجميله والبارطاج ديال لا فيديو مع الاحباب والاصدقاء لتعم الفائده وعبر مواصل التواصل الاجتماعي. وما تنساوش تفعيل الجرس ليصلكم الجديد ديالي. كنتمنى البنات الوصفه ديالي تنال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى ايضا تدعموا القناه ديالي باش تزيد الفوق، لان مازال عندي وصفات رائعه ولذيذه وسهله جدا وفي المتناول. ما عليا غير نقول لكم البنات الى فيديو قادم ان شاء الله مع دليشة كيتشن المطبخ اللذيذ. فرجه ممتعه ومع السلامه.